من بعد ما مشى ليا الذوق ومشى ليا الشم وكان عندي واحد الالم حاده ماشي هي هذيك في الجسم ديالي. الا كانوا عندك هاد الاعراض ديري هاد المشروب وتفكريني. الا كان عندك الم في الحلق، الم في الراس، الم في الجسم كامل، الدوخه، الكحه، ضيق في التنفس، حتى بالنسبه للناس اللي عندهم المناعه ديالهم ضعيفه بزاف، ما عليك اختي غير بهاد الوصفه. وان شاء الله بغيتكم كاملين توصلوا هاد الفيديو هذا الاكبر واكثر عدد من اللايكات باش يوصل بزاف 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 ديال الناس، ولينا الاجر كاملين ان شاء الله، والله يشافي الجميع. وكنقول لكم دابا خليوكم مع الفيديو كامل من الاول حتى الاخير هكا باش تشوفوا طريقه الاستعمال وطريقه التحضير. الله على بركه الله غادي نبداو الوصفه ديال اليوم. كيف ما غادي تلاحظوا معايا، اول حاجه اللي غادي نبدا بها اولا اللي غادي تكون خاصها تكون عندي في هذه الوصفه هذه اللي هو الليمون اولا الحامض. الليمون اولا الحامض فهو غني عن التعريف وعنده عده مزايا الجسم ديالنا اللي كيف ما قلت لكم اللي كنعانيو من بزاف د الحوايج سيرتو في هذه الوقيته هذه. فكل شيء مريض. الحمد لله الوصفه اللي غادي نستعمل معكم فهي تهنيكم من جميع هاد المشاكل هادو اللي عندنا في هاد الفتره هذه. اي الم كتعانيو منه فان شاء الله باذن الله هاد الوصفه هذه غادي تهنيكم نهائيا من هاد المشكل. اول حاجه هنايا عندنا كيف ما قلت لكم اللي هو الليمون اولا الحامض وهو غني عن التعريف. هنايا عندي الليمون الاخضر وعندي ايضا الاصفر. هنايا بالنسبه لكم اللي متوفر ديروه، ولكن الا كان متوفر هذا الاخضر هذا فمن الاحسن لانه كيفيدنا في الجسم ديالنا وعنده واحد الجهد او القوه اكثر من الليمون الاصفر. المهم كيف ما كتلاحظوا غادي ناخذ واحد نصف حامضه اولا ليمونه على هذا الشكل، وغادي ناخذ واحد الكاس على هذا الشكل. غادي نزولوا هاد البذور هادو غادي نزولوهم على هذا الشكل، وغادي ناخذوا واحد الملعقه وغادي نبداو نخويو الليمون ديالنا في هذا الكاس هذا على هذا الشكل. من بعد غادي نزولوا له داك البذور بطبيعه الحال. ماشي غير غادي نعصروه ولكن غادي ناخذوا له هاد القليب ديالو. ما تحتاجوش غير عصير فقط. كيف ما كتشوفوا هنايا تقريبا تيبقاو لنا غير هاد الجيوب هادو. دابا غادي نحيدو هانتوما. دابا غادي ناخذوا واحد الفص ديال الثوم، واحد الفص ديال الثوم كيف ما كتشوفوا يكون متوسط ولا صغير داكشي على حسابكم. غادي نزولوا له هاد القشره ديالو على هذا الشكل. هنايا واحد المبشره اللي تكون رقيقه، ما ناخذوش هاد المبشره هذه الغليظه، ولكن ناخذوا هاد الحكاكه هذه اللي تتكون رقيقه. وغادي ناخذوا هاد الفص ديال الثوم غادي نحكوه فيها. كتشوفوا الفص ديال الثوم ديالي انا حكيته جيدا، فما كيبقاش فيه الرائحه نهائيا مع الحامض، فرائحته ما كتبقاش في هذه الوصفه هذه.
وكيف ما كنعرفوا ان هاد الوصفه كيف ما قلت لكم فهي زوينه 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 بزاف. غير جربوها وما غاديش تندموا نهائيا، غادي تخلصوا من هاد المشاكل كامله كيف ما قلت لكم، وغادي يكون علاج تام باذن الله. هذه كيف ما لاحظتوا معايا غادي ناخذ هنايا القرفه اولا الدارتين. قرفه اولا دارتين بالنسبه للناس اللي متوفره عندهم القرفه بحال هكا عواد يمكن لهم يضيفوها ماشي مشكل. بالنسبه للناس اللي متوفره عندهم القرفه هكا مدقوقه اولا مطحونه فيستعملوها ايضا، ولكن الكميه تكون غير صغيره من عود القرفه. وحتى الكميه ديال القرفه وهي مطحونه كنستعملوا حتى هي كميه صغيره. هنا كيف ما كتلاحظوا هي هذه غادي ناخذ واحد الكميه، غير واحد شويه حيت هنايا مدقوقه ما خصناش نستعملوا بزاف. واحد القبيصه ديال القرفه على هذا الشكل، كنحركوها مزيان على هذا الشكل. المرحله الاخيره كيف ما لاحظتوا معايا غادي نضيفوا هذا المكون الرائع، مكون ما نقولش لكم عليه النتيجه ديالو هائله بزاف بزاف بزاف، اللي هو اكليل الجبل اولا الازير، ازير اولا اكليل الجبل. غادي نستعملوا منه هنايا واحد الكميه ماشي بزاف بطبيعه الحال حيت هو عندنا طري، غادي نستعملوا غير هاد الكميه فقط. وبالنسبه للناس اللي غادي يسولوا اللي ما عندهمش الازير اولا اكليل الجبل طري فيمكن لهم ياخذوه غير هذاك يعني اللي كيكون ميبس، حتى هو كيعطينا نتيجه زوينه. غير هذاك الميبس غادي ديروا الكميه مضاعفه، يعني غادي تضاعفوا الكميه. وهاد الوصفه كما قلت لكم فهي زوينه بزاف. دابا انا هنايا دايره واحد شويه ديال الماء كيسخن، فدايره الماء سخون غادي يسخن ليا ونكمل معكم الوصفه. فهنايا كيف ما كتلاحظوا الماء ديالي هو طبخ ليا مزيان وسخن، فغادي نضيفوه على هاد المكونات على هاد الشكل. غادي نحرك مزيان وغادي نغطي عليه. ضروري هاد المرحله هذه اننا نغطيو عليه باش هكا هادوك المكونات اللي وضعنا كاملين يطلقوا لينا مزيان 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 في هاد الخليط هذا اولا في هاد المحلول. وعاد ديك الساعه غادي نعطيكم طريقه الاستعمال ديالو. ما خليته تقريبا واحد 5 دقائق وهاد المكونات هادو عطاوني المفعول ديالهم في هاد الخليط هذا. دابا غادي نزول هاد اكليل الجبل. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش مشكل فيقدروا يخليوه ما كاينش مشكل. انا بالنسبه للناس اللي ما كيبغيوش هكا بحال هكا يكون في المحلول فيمكن ليهم يزولوه، انا ما عنديش مشكل انا نخليه. غير عطيتكم فكره انكم تقدروا تحيدوه على هذا الشكل. فالطريقه ديال الاستعمال ديال هذا المحلول هذا فهي جد سهله وبسيطه، انكم غادي تشربوا هذا المحلول وانتم في الفراش ديالكم. يعني ملي غادي في ديك الوقيته اللي غادي تغطيو المحلول ديالكم وتخليو هاد المكونات يطلقوا في هذا الماء هذا، فغادي تمشيو تهزوا الكويز ديالكم، غادي تمشيو في المكان اللي كتنعسوا فيه، فغادي تمشيو وغادي تخليوه حتى دوز كيف ما قلت لكم واحد الوقيته بيد ما طلقوا المكونات، وغادي تعريو عليه وتشربوه وانتم في الفراش ومغطيين مزيان مزيان مزيان. حيت هذه الوصفه هذه ضروري باش تكونوا مغطيين وسخانين باش هكا المفعول ديال الوصفه كينجح معكم 100%. ماشي تشربوه وتبقاو غاديين جايين، يعني خصكم تشربوه وتكاو وتغطوا مزيان. الا حسيتوا بواحد التعرق فعادي جدا، بالعكس تما غادي يكون هذا المحلول خدم لكم مزيان وهناكم
من بزاف ديال المشاكل اللي كنعانيو منها في هذا الوقت هذه وفي هذا الجو هذا. وان شاء الله هاد الوصفه هذه تنجح معكم وتنفعكم وتبارطاجيوها مع الناس كاملين باش هكا كل شيء يستافد وتعمل فائده على الجميع ان شاء الله. والله شافي الجميع باذن الله ويكون شفاء تام. وان شاء الله نعطيكم المزيد والمزيد من الوصفات اللي كتسولوني عليها والوصفات اللي كتطلبوا مني. هذا هو الفيديو كيف ما كتلاحظوا. كنتمنى انه يعجبكم، ما نكونش طولت عليكم فيه. الى عجبكم فيديو ما تنساوش تبارطاجيوه وتشتركوا في القناه. بالنسبه للناس اللي اول مره غادي يشوفوا القناه ديالي فكنقول لكم ما تنساوش الاشتراك والضغط على زر الجرس هكا باش يوصلكم كل جديد. دابا غادي نقول لكم بسلامه عليكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله. تبقاو على خير.